ديوان FM 91.2. بالكاو. الو عسلامة، ان شاء الله عيدكم مبروك سنين دايمة. عسلامة، يعيشك كل عام وانت بخير. Agence de voyage؟ Oui تفضل. اسمعني وركز معايا مليح، والجاه والجاه نحبو ديري عمل الكيف نعدي بيه week-end في الصيف، تي هكا 4 ولا 5 نجوم والكل بقعدته مغروم. خليني نتفرهد وهي وخي، ماك تعرف رمضان وتعب رمضان وسهرية رمضان، هو الحق ما عليهش كلام، خير وبركة، اما زاد حتى من فلوسه لا تقعد شهرية ولا تركة. تي اسمعني. ايه يا مدام؟ تي اسمي هيفا مش مدام، عاد نعرف بدلوها، اما هاك بالعرس فولت لي. انت معرس ولا عازب ولا؟ يلا يلا ادعي لي وبرا يجيني عروس محروس، مزيان ولا مش مزيان، الفايدة جيبه مليان، عنده الفلوس ويريحني من هالمصروف اللي منه نحوس. ولا لا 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 وخي ناقصني كان العرس ومصروفه والراجل وكلوفه، تي العيد اللي هو عيد والكل فيه سعيد، خرجت منه كان جيب منتف لا شي في الجيب والفرنك من اليد يسيب، من اهو باش لخواتي جديد، اهو حلو اهو جازوز للمصروف يزيد. هي حسرة على زمان قبل كي كانت العيلة في دارها رحلو تحل، قال له توا لا لقينا وقت ولا فلوس، دي كان جا حتى كله حلو، دي فيهم اللي ماكلو السوس. سامحني. لا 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 سامحني انت، والمهبل اللي وحله فيها على صغر سني والكل عليا بها يغني، طلعوا بها جدود الكبار وحلو فيها الصغار، كل حد جاي يقول لي انت تخدم حياتك اطلع بها من شهريتك، خرج هاك 10,000. لطف اللطف وسبعة الطاف، يا اخي حاسديني ولا حاسديني، شافوا عندي الفلوس ما خلاو لي دنوسه، وبرا قولوا ما عنديش ولا من اللي ما فوقيش، نولي بيا وعليا، وهالطفله مش حاحه هي، وبالكلام والملام ناكل الضرب والكاو خدام. الحاصل يا وخيا تهريت ومن مصروف العيد تهديت. ايه يا madame s'il vous plaît تعطيني ال période اللي ماشية فيها باش نعطيك ال tarif. ال tarif تي نعرف الاسوام اللي باش تعطيها لي، وهو فما غير الغالي، اما بربي بربي شوف لي حويجه خفيفة، نحب نفرهد العائلة واخواتي، تي مرة في عمري وحياتي من الشهرية اللي باش نقبضها هالنهارين، وكان ما فما بيها وين نتسلف حتى 200، ولا عليه الواحد ناقص خسارة من رمضان للعيد للصيف اللي ما لقالو دباره، كان لقينا في الساق 6 فرهيد رانا ما مدينا ليه، ولا صرفنا سافرنا بعيد. ايه يا madame les hôtels الوتله ايه عاد استر منهم يا ستار، كان مش التبديل الجو رانا شديناها الدار. هكا هو عاد الواحد من مصروف العيد يهبط عليه مصروف التفرهيد، وعلى فلوس القلب يلزم يكون حديد، الصبر وبرا من الخلاعه، ولا مصروف الصفر اللي يعمل القهر والقهاوي والتمخميخ اللي كله غاوي. سامحني مدام تنجم تسمعني، عندي خدمة راه، يلا غالب ما نجمش نطول. واه شنو تطريده بضخامه هذه؟ هكا تعاملوا كليوناتكم؟ لا خير فيكم ولا في الاسم اللي عليكم، لا هذا تقطيق ومازال فلاق ومن مرقته باين عشاه، نكلمكم ونندم، ولا راني شاده بوستي ونخدم. مني انا اللي قلت ندز فازة لدارنا ونكمل على وتيل نصدم، في الاخر نتهندل قالوا سامحني قالوا ما نطولش. زايد التونسي منطقة ما يتبدلش، لا يوسع باله ولا يحب يتهنى على حاله. الو الو الو، لا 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 لا، هذه مش تهنديله، هذه ضربه وبالكاو زاده.